للمسيح ملكنا وإلهنا. هلموا نسجد ونركع للمسيح، هذا هو ملكنا ربنا وإلهنا. لكلماتي أنصت يا رب، افهم صراخي، أصغي إلى صوت تربتي يا ملكي وإلهي. لأني إليك يا رب أصلي، فبالغداة تستمع صوتي، بالغداة أقف قدامك وتراني. لأنك لست إلها مؤثرا بإثم، ولا يساكنك شرير، ولا يثبت مخالفون ناموس أمام عينيك. أبغضت جميع عمال الإثم، وتهلك كل الذين يتكلمون بالكذب. رجل الدماء والغاش يرجله الرب، وأنا بكثرة رحمتك أدخل إلى بيتك وأسجد في هيكل قدسك بخوفك يا رب. اهدني بعدلك من أجل أعدائي، سهل قدامك طريقي، لأن ليس في أفواههم صدق، قلبهم باطل، هم حنجرتهم قبر مفتوح، قد غشوا بألسنتهم، فدنهم يا الله وليسقطوا من مؤامرتهم، وككثرة نفاقهم اقصهم لأنهم مرمدوك يا رب. وليفرح جميع المتكلين عليك إلى الأبد، يبتهجون وتحل فيهم، ويفتخروا بك كل الذين يحبون اسمك، لأنك أنت تبارك الصديق يا رب، وكبسلاح المسرة كللتنا. لماذا ارتجت الأمم والشعوب هزت بالباطل؟ قامت ملوك الأرض والرؤساء اجتمعوا جميعا على الرب وعلى مسيحه قائلين، لنقطع رباطاتهما ونلقي عنا نيرهما. الساكن في السماء يضحك منهم والرب يستهزئ بهم، حينئذ يتكلم عليهم بغضبه وبرجسه يرجفهم. أنا أقمت ملكا منه على صهيون جبل قدسه لأخبر بأمر الرب. الرب قال لي، أنت ابني وأنا اليوم ولدتك، اسألني فأعطيك الأمم ميراثا لك، وأملكك جميع أقاصي الأرض، فترعاهم بعصا من حديد وكمثل آنية الفخار تسحقهم. فالآن أيها الملوك افهموا وتأدبوا يا جميع أعضاء الأرض، اعبدوا الرب بخوف وهللوا له برعدة، الزموا الأدب لئلا يغضب الرب فتضلوا عن طريق الحق عندما يتخذوا غضبه بسرعة. طوبى لجميع المتوكلين عليه.